What's your name? My name is Leila Gandhi. Leila Gandhi. Les petits papiers. Papier de riz d'Arménie, qu'un soir il puisse papier maïs. Là on est dans le 17e. احنا دابا في المقاطعة 16 بباريس. نعم. شوفي واخا اليوم ما كاينش الشمس كاين شويه ديال Comment tu t'appelles? سميتي خالد عمران ومن هنا كنسلم على ماما وكنقول لها كنبغيك. فين ماماك؟ ما كاينه في المغرب. شحال عندك من عام؟ 18 عام. هادي بشحال من جيتي؟ دابا شي 10 سنين. 10 سنين؟ 10 إذا سنين. ملي جيتي كانت عندك 8 سنين؟ كانت عندي 8 سنين. مع من جيتي؟ كنعيش بوحدي هذه 8 سنين. جيتي مع الهجرة السرية ولا شنو؟ تماما جيت عن طريق الهجرة السرية. سي صا ليلى. هادشي اللي كاين. كنحيي عائلتي وكاع الناس اللي في المغرب والجزائر وتونس وفرنسا وكل العالم. لو موند انتي ان فيت. جي ترومبي توحشتوني. فوقاش كنبغيك ماما. فوقاش آخر مرة شفتي ماماك؟ يا 8 ans. هذه 8 سنين. والله صعيب الحال أخويا عليك. علاش ما صعيب بقيتيش الحال مغرب؟ مي سي لو كور. القلب اللي خصو يكون. بزاف الناس كيجيو كيقولوا غتكون الحياة زوينة ولكن ما كيعرفوش يطلعوا. هذه انا نقولها لهم قدام الكاميرا. هذه كيقولوا الحياه زوينه، هنايا ما زوينه ما والو الحياه. هنايا ما كنجمعوش الفلوس بالبالا. هنايا اختي صعيبه بزاف. وعاد فيس كي سباس اون سو مومون لي زاتون. وعاد مع هذا الشيء اللي واقع دابا ديال الهجمات الارهابيه صراحه هذا الشيء ولا معقد. فرنسا تغيرات. الحقيقه فرنسا ماشي هي هذه. شوفي الزناقي ديال الدار البيضاء حسن. شوفي الزناقي هنايا ما عارفين حتى فين حنا. الله يحفظك اخويا. ونتمنى غتدخل المغرب وتشوف ماماك ان شاء الله. ان شاء الله هذا الشيء اللي كنتمنى. ان شاء الله. حتى انا امنيتي هذه. بالنسبة لخالد فرنسا ماشي الجنة، كبر بوحدو من مركب اجتماعي لمركب اجتماعي، واليوم كيتبع واحد التكوين في تمويل البضائع. شنو سميتك؟ اخسين. انت من اصل تركي؟ برافو. انت تركي فرنسي ولا الوالدين ديالي تركيين. تركيين ما عندهمش الجنسية الفرنسية؟ عندي الجنسيات بجوج. عشتوا الهجمات ديال أنقرة؟ في النص ديال النهار. Ça a été revendiqué? لا بالنسبة لكم شنو هو هذا؟ D'après vous, c'est quoi? هما ديما نفس الاشخاص. C'est-à-dire? يعني الارهاب الاسلامي مع الاسف. Vous êtes musulman? انت مسلم؟ Et comment كيفاش كتعيشوا في الحقيقة هذا الإرهاب الإسلامي؟ لا ما كتهمنيش نهائيا وهذا الشيء ما قدرش يفهم. Enfin, est-ce que vous واش sentez que le كتحسوا regard بالنظرة ديال المجتمع الفرنسي تغيرات باتجاه المسلمين؟ Alors là, si je parle de mon métier en tant que Uber, par exemple, اذا هنا الا كنتي كتكلمي على الشغل ديالي 90% كنشوفوا بان كاين 90% من الناس جايين من الهجره. essentiellement des Arabes, الاغلبيه ديالهم عرب. énormément كاين ناس كثار وبجنسيات de مختلفه. nationalités différentes. كنظن بانه العكس Au contraire, كتعبر على النظره اللي يقدروا الفرنسيين يشوفوا بها المجتمع المسلم. on va leur communiquer, كنلاحظ بان هناك شباب بزاف كيجي من الضواحي énormément de كيدير petits هاد jeunes الحرفه. issus de la banlieue qui كيمشي يبحث على البرجوازيه et qui vont aller chercher المقاطعة la 16. petite bourgeoise, on va dire. وهكذا باش هاد العالمين Voilà, c'est deux mondes عمرهم ما qui كانوا sont غيتلاقاو. rencontrés, hormis voilà, le temps d'un trajet sur Uber, et je pense que voilà, c'est هادشي كيساهم باش يعطي نظرة أحسن للمسلمين. c'est clair. Les petits jeunes, ils sont tous تماما agréables, ils sont وهذا الشيء باين. habillés correctement. هاد الشباب C'est bon, كلهم genre, رائعين. on sent bien que les- لباسهم انيق tous des efforts مأدبين pour pouvoir, وصوابين. voilà, pouvoir كنحسوا communiquer بأنهم avec, des gens كيديروا qui مجهود sont كبير rencontrés, باش يتناقشوا dans leur quartier. وتكلموا مع ناس كانوا غيتلاقاو بهم في الاحياء ديالهم. مثلا كاين شي ناس كيجيو من ليموزان ما عمرهم تلاقاو مع المسلمين في حياتهم، ملي كيتلاقاو معاهم كيقولوا حنا في النهايه ناس عاديين. حنا في سجن فيل بانت غادي نحضروا المحاضرة اللي كتعطي لطيفة ابن زياتن للسجناء. À l'attention des détenus. انت ام لخمسه ديال الوليدات كيف ما قلتي بحال الام ديالي. حنا خمسه ديال الخوت ولكن مسارنا كيتشابه شويه. انا بغيت نعرف كيفاش الولد ديالك مشى للجيش.
بالنسبة لي الجيش الفرنسي كان الاحتلال، يعني الحرب في العراق، يعني المساندة الغير المشروطة لدولة إسرائيل. الأب ديالي كان في الجيش، جدي كان في الجيش، وولدي كان في الجيش. دون عسكر في نظركم شكون كيحمي شكون؟ ولدي قرا 3 سنين من بعد الباك، احترمت الاختيار ديالو. كنت خايفة يموت في شي حرب، خفت. كان بغا يخدم بلادو وكان فخور يكون في الجيش، وكنت فخورة بولدي يتقوى بيا. لا ولدك مشى للجيش واختار يقتل الناس اسم الجمهوريه بحال اللي قلت باش يحمي بلادو، ولكن الجمهوريه ما كانش عندها غير فرنسا تدافع عليها، والواجب على المسلم انه يساعد خوه المسلم ما يخليش تقتل من طرف الكفار. خلاص وهذا الشيء عارفه مزيان. ولدها لقى نفس المشكل اللي لقيتي، طرح على راسو نفس الاسئله بحالك، سائل فين يلقى راسو وفي الاخر لقاها. اليوم الفرنسي الحقيقي هو احنا، الفرنسي الحقيقي هو الدائرة الحية. حنا كاملين فرنسيين، فرنسا هي دارنا، هذا الرأي ديالي. البلاد اللي غنحامي عليها هي فرنسا. اليوم اللي ما كنفهمش هو ان الدولة الفرنسية بغات تحرمنا من الجنسية والعودة للوطن ديالنا، وحنا مزيونين فرنسا على أي مشكل كيصيفطونا لبلادنا. إلا بغا يمشي لسوريا خليه يمشي لسوريا، كل واحد وحياته. واحد صاحبي من الحمى ديالنا مشى لسوريا، ما مشاش يتحارب، مشى يتزوج غير القمرة كتناسبو، حيت ما بقاش في فرنسا، مشى يتزوج تما. إلا بغا يدير حياته تما خليوه. إلا وقعوا الهجمات الإرهابية في فرنسا حيت الدولة الفرنسية كتضغط عليهم، عندهم مشاكل اجتماعية ومالية، ما عندهمش الحب. بالنسبة لي أنا ما كانش عندي مشكل اجتماعي، كنت مندمج، كان عندي عمل، الزوجة ديالي كانت كتعطيني الحب بزاف، حتى مشكل ما عندي. الحالة المادية مزيان والحمد لله، من ناحية الصداقة حتى هي مزيان، كل شيء مزيان. علاش مشيت لسوريا؟ لما كتكونوا ما محرومينش من الحب والوضعية ديالكم متوفقة وتخليو كل شيء وتمشيو لسوريا، انا كنسولكم علاش كتمشيو؟ كتقولوا بان الاسلام واحد اللي كاين، بان الاسلام جمهوري واليهود والمسلمين يقدروا يعيشوا مع بعضهم، واللي ما كتعرفوش ان الاسلام ماشي صديق باقي الديانات. القران الكريم كيقول قاتلوا من لا يؤمن بالله واليوم الآخر، بينما الآخرون شنو سميتهم كيجيو عندنا حنا وكيقولوا لنا خصكم تكونوا ظريفين، خصكم تكونوا هكذا. اليوم حنا مظلومين بالاقتناعات ديالنا، الناس بغات تمشي لسوريا ولا لأي بلاصة أخرى، ما غاديينش غير باش يتحاربوا، غاديين يعيشوا الإسلام الشرعي، خليهم يديروا اللي بغاو. واش من الضروري نغطي شعري؟ ماشي ضروري، خذي راحتك كيف ما بغيت. كيف ما بغيتي. واش نقدروا نقولوا مسلمين فرنسا اولا فرنسيين مسلمون؟ من الأحسن نقولوا مسلمين ديال فرنسا. تنقولوا مسلمين فرنسا كيتفهم ليا انهم مسلمين اولا وفرنسيين من بعد. هو في الحقيقة خصنا نتكلموا على المواطن الفرنسي المسلم، ولكن مسلمين فرنسا هم أولا فرنسيين، وحنا كنعيشوا في بلاد علماني، والعلمانية الفرنسية بحال اللي كنقولوا كتضمن الحق لكل واحد يآمن ولا ما يآمنش، وكيضمن لهذوك اللي ما كيآمنوش انهم يعيشوا كيف ما بغاو ويتبعوا الدين ديالهم بكل طمأنينة. واش الإسلام كيتعايش مع العلمانية؟ بالنسبة لنا هذا السؤال غير مطروح. الإسلام كان دائما كيحترم الديانات الأخرى، هناك حديث واضح لا إكراه في الدين. على كل حال يومين من بعد الهجمات اللي وقعت في 13 نوفمبر الماضي في باريس درنا وقفة احتجاجية كمسلمين فرنسيين، وكان الشعار ديالها التضامن ديالنا مع الشعب الفرنسي وقيم الجمهورية الفرنسية. بعض الناس تيقولوا بأن الإسلام والنهج الديني ما يمكنش نغيره، وبعض الأحيان العقيدة كتقرب بواحد الشكل للممارسة الدينية. واش نتوما مع إصلاح الممارسة الدينية؟ كيفاش نتوما كتخيلوا كيفاش نقدروا نضبطوا هذا الحقل الديني؟ يعني رسول الله سبحانه وتعالى يعني على رأس كل 100 عام من يجدد لهذه الأمة أمر دينها.
Donc le renouveau de la religion, تجديد الدين. إذا تجديد الدين هو مفهوم من الدين الإسلامي. نقدر نقول بأن الاندماج في السياق اللي احنا فيه شيء أساسي في الدين الإسلامي. كاين النص وكاين السياق. المسلمين ديال فرنسا والمواطنين من عقيدة إسلامية مطلوب منهم العمل في هذا السياق باش يندمجوا في ممارسة دينية وأفكارهم الإسلامية بالنسبة لنا. هذه هي الحياة اللي كيعيشوا فيها، وهذا الشيء ماشي تناقض بالنسبة للمسلم الملتزم. Avec le fait d'être un musulman authentique. Est-ce que vous ressentez qu'il y a un certain retour aux religieux, une certaine واش كتحسوا بأن بعض الرجوع إلى الدين فيه شوية ديال التطرف وممارسة الإسلام كان في فرنسا أو المغرب؟ واش هذا الشيء عنده علاقة بالإسلام المستورد؟ لكن في الحقيقة الإسلام ديما كيواجه هذه المجموعات المتطرفة من هذا النوع اللي كيحرفوا بعض الآيات، وبالخصوص هذوك اللي كيخطوا وكيشجعوا على الجهاد. كاين مفهوم ديال الهجرة مستعملة اليوم من بعض المجموعات الإرهابية لتحريض بعض الشباب المسلم عبر العالم، وخاصة في فرنسا اللي كيتخلاو على البلاد الغير مسلمة وكيلتحقوا بالدولة الإسلامية المزعومة. إذا تقدر تحرف مفهوم الجهاد ومفهوم الهجرة. خاصة كاين بعض الآيات أيضا اللي تقدر تستعمل باش تحاول توضح القيم ورسالة الإسلام وتبرر الأعمال الإرهابية. مثلا قاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة. مثلا قاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة. هذا الشيء جزء من الأولويات ديال المجلس الفرنسي للديانة الإسلامية، باش دير واحد المجلس علمي بحال اللي في المغرب يكون هو الرابط المسلمين ديال فرنسا، ويقوم بواحد العمل تربوي والشرح الحقيقي لهذه الآيات القرآنية وهذه المفاهيم الدينية الإسلامية. لبعض المرات هذا التطرف مع الأسف يقدر يمشي نحو العنف. مسألة السلفية في فرنسا في الواقع وللأسف حصلت على واحد النسبة من القلق في بعض الأحيان وفي بعض المساجد. هذه السلفية ما عندهاش مكانتها في فرنسا وحتى في الدين الإسلام. باختصار خصنا نحاربوها. Il n'a pas sa place dans l'islam de France, il n'a pas sa place d'ailleurs dans la religion musulmane tout court, et il faut effectivement le combattre. Ça va? Ça va. Ça va, la faire une fille comme ça. Non, moi je fais pas ça. Pourquoi le calou chez vous? Mon stylo est mon cahier. Je venais de mon village. ملي كنشوف طاطا ميلودا ما كيبقاش عندي الحق وانا في هذا العمر نهبط يدي. جميع مواصفات العيالات تجمعوا فيها. نجاحها هي خدمتها. كيف ما كانوا الاعتقادات الدينيه لازم علينا نحميو ونحبوا الارض اللي كتشرب لنا. هذا الشيء اللي دارت. قبل ما نبداو غنعاود من الاول. دربي غير ريقل الميكروفون. اوكي بلاتي سمعيني ملي تكوني كتغني قولي ايوا دخلي هادشي في الاغنيه. Salam alaikum à vous. À très bientôt pour de nouvelles rencontres et d'autres moments comme celui-là.